السلام عليكم الدراري، رجعنا عاوتاني من بلاصة زوينة مع طوموبيل زوينة ان شاء الله، اللي هي سكودا كاروك. سكودا كاروك اللي معنا اللي هي ال phase 1، هذه سبورت لاين. من خلال اللي كيبان لكم انها les jantes بالكحل، les parmi les options اللي تقدر تاخذ مع سبورت لاين. ومن بين les options اللي تقدر تاخذ اللي كانوا بانوا معاها اللي هو الموتور جديد 2 لتر TDI، ولكن هذا ماشي ال version 150 chevaux، هذا 115 اللي هو EA 288 Evo. ال code ديالو DTR. هو تقريبا ال même moteur اللي في les variantes ديال 150 chevaux. الفرق هو انه ال map ديال ال calculateur مختلفه. هذا كيخرج 115 ديال الخيل و 300 newton mètre، couplé مع boîte DSG à 7 rapports، ال code ديالها DQ 381. boîte vraiment fiable، l'unité كاملة fiable. وبالرغم من انها 150 chevaux صراحة كتمشى مزيان، وخا كاين فرق صراحة على 150، كاين فرق كبير. حيت بدينا نهضروا على الموتور، غنكملوا نهضروا على l'extérieur. دابا غادي ندوزو لل suspension. ال suspension القدام عندنا ال MacPherson struts بحال اي طوموبيل في هذا ال segment هذا. اللور توقعت انه يكون multi-link، ولكن مع الاسف كاين torsion beam. هو اللي زوين هو انه كاين barres stabilisateur. بالنسبة للطول الاجمالي ديال الطوموبيل كاين 4 متر و 39 سنتيمتر، والطول ديال ال wheelbase اللي هو الشاسي طبعا قاعدة العجلات كاينه 263 سنتيمتر. بالنسبة لل coffre كاينه 520 لتر تقريبا. coffre عامر ما نقدرش نحلو، ولكن كاينه 520 لتر، والا طيحتي الكراسة طبعا راه غتلقى 1000، 1200، 1300 عادي. بالنسبة للمساحات اللور صراحة vraiment spacieuse، même ان هاد ال plateforme هادي اللي كتسمى ال MQB A1 اللي مبازي عليها الفولكس فاغن تيروك، مبازي عليها الكاروك طبعا، مبازي عليها سيات اتيكا، ولكن même طوموبيل صراحة spacieuse. انا بالنسبة لي طويل، عندي في الطول ديالي تقريبا 185 سنتيمتر، صراحة جالس مرتاح. دابا جيت انا les passagers وجالس مرتاح، عندي مساحة ديال الراس، عندي مساحة ديال الرجل، vraiment كاين espace مزيان. دابا ما عندناش الوقت بزاف، مبقى والو المغرب، غادي نحاول ان شاء الله ندير شي review اخر اللي غادي نزيد نديطايي فيه. دابا ندوزو للقدام. شوفوا على بلاصة شحال زوينة، شوفوا على بلاصة شحال زوينة، ماشي غير زوينة، زوينة بزاف. دابا ندوزو للقدام. طبعا نسيت ما قلتش لكم، سمحوا لي، نسيت ما قلتش لكم باللي عندنا Distronic هي كاينه هنايا، وكاين عندنا détecteur de pluie. هادو كاملين كيكونوا لينا انه الطوموبيل عندها قابلية انها دير des manœuvres راسها، يعني كاين lane assist وكاين freinage d'urgence. دابا بالنسبة لهاد ال intérieur هذا غادي نبداو الهضرة عليه. دابا بالنسبة لل intérieur، ال pack ديال سبورت لاين كيجيني معاه هاد ال volant هذا flat bottom. نديماريوها باش نقدروا نحركوا ال volant. كيجينا معاه هاد ال volant flat bottom، وكيجيني معاها plafond en noir. هذا comme option، حيتاش standard كيكون طبعا بحال اي طوموبيل كيكون بالبيض. و كتجي معاها هاد l'écran هادي اللي فاش كتطفى الطوموبيل كيعطيك سبورت لاين هنايا، وكاينين طبعا les feux d'ambiance هنايا تقدر تبدل les couleurs ديالهم. نوريكم سبورت لاين كي كتشعل. ما عطاتهناش، مرة أخرى إن شاء الله. ماشي مشكل. باش تبدل les feux d'ambiance كتجي لهنايا l'écran، كتجي les couleurs، كاين plusieurs de couleurs. كاين الغوج اللي هو اللي مخدمين حنا دابا، كاين ال bleu حتى هو couleur زوين، كنحاولوا نخليه في الغوج حتى هو couleur زوين. كاين Apple CarPlay و Android Auto wireless، حاجة زوينة بزاف. كاين les aides aux conduites بحال اللي قلت لكم قبيلة، ال lane assist وال freinage d'urgence، وكاين حتى ال détecteur ديال ال fatigue الا كنتي صايق وعييتي. عندنا ال boîte DSG بحال اللي قلت لكم قبيلة. كاين les modes، كاين éco، طبعا كيقتل الاستجابة ديال l'accélérateur، كاين normal اللي هو الطبيعي، كاين mode sport، كاين individuel. mode sport شنو كيدير؟ كيخفف الاستجابة ديال l'accélérateur وكيتقل شي شوية ال volant باش كيولي عندك un peu de feedback. دابا قربت تأذن المغرب، غادي نحاولوا نتحركوا باش نجيبوها مع المغرب ان شاء الله. نيشان نديرو السميطه ديالنا. نسيت ما قلت لكمش باللي هاد الطوموبيل هادي اللي عندنا هاد النهار هذا فيها les catalyseurs SCR، يعني فيها ال AdBlue. ال AdBlue ديالها كيهز 14 لتر، ومهم على حسب انت والسوقان ديالك كيقدر يدوز 10,000، 12,000 كيلومتر. هاد ال cockpit اللي قدامنا فيه بزاف ديال les vues. كاين هذا un peu sportif بحال ديال ال RS. عندنا هنايا température d'huile، هنايا كتعطيك شحال ديال ال puissance كتستعمل، كتعطيك بالكيلو وات، يعني لو وصلتي لل maximum غادي تطلع 85 كيلو وات اللي هي 115 الخيل. كاين هنا السخونيه ديال ال coolant ديال الماء، كاين هنا ال niveau ديال ال carburant، بقات لنا 150 كيلومتر. ها هما les vues اللي كاينين. كاين هذا كيعطيك الريجيم على اليسار والسرعة على اليمين، وفي الوسط كتعطيك la carte ديال ال map. كاين هذا غير ال map وكتعطيك ال vitesse والسرعة ديالك. هذا تقريبا نفسه، غير كيعطيك ال consommation هنا وهنا l'autonomie، وهذا خلاص l'autonomie. هذا ال plus simple فيهم، هذا هو احسنهم بالنسبة لي انا. دابا je pense وقيته جات باش نتحركوا. نحاول نسمعكم الصوت ديال الموتور من برا قبل ما نتحركوا. صوت نقي صراحه، ماشي شي صوت موسخ. دابا بقات 3 دقائق على المغرب. شوية هي علينا هاد الطريقة هادي، راه شوية مكرفصه. نبداو دابا ال test drive ديالنا. اهم حاجة غادي نكوفريوها في هاد ال test drive اللي هو طبعا stabilité ديال الطوموبيل في السرعات العالية، وحتى الاستجابة ديال la boîte vitesse. نخليو هاد السيد هذا يدوب لنا، حتى حنا راحنا مزروبين. حتى الاستجابة ديال la boîte vitesse. واحد الحاجة اللي ما كتعجبنيش انا في ال mode normal هو انه ال volant خفيف بزاف. انا شخصيا كنفضل نخليه في mode sport. ال volant خفيف بزاف صراحه، ما كيكومونيكيش كاع. دابا شوية stabilité ديالها في les virages صراحه. دابا حنا دايرين تقريبا 80، وبالنسبة لانها SUV راه صراحة stabilité vraiment ما متوقعهاش منها. علاش؟ انا كنظن بلي la suspension stock اللي كتجي معاها مختلفة على suspension اللي كتكون في ال Sportline. يقدر يكون غير مسالة ديال ال retuning، يقدر يكون ال damping مختلف شي شويه، يقدر يكون ال compression شوية stiff، على شوية قاصحة على ال suspension stock، ولكن صراحة stable. بالنسبة ل boîte vitesse فيها بزاف ديال الحوايج زوينين. حاجة وحده اللي ما كتعجبنيش فيها انا هو انه كاين ال mode manuel، ولكن الا وصلتي ل certain، المهم مثلا الا وصلتي ل 4000 دوره ولا une fois هي غادي تسونسي بلي راه خاصها تبدل، كتبدل، ما كتخليكش انت الحرية تكونتروليها مزيان. فحالاش غنحاولوا نجربوا دابا. دابا هي troisième، هي دابا troisième. ها هي بدلات، شفتوا؟ هادي صراحة شي حاجة concernée، ولكن ماشي حاجة خايبة. من غير هادشي صراحة ال boîte vitesse السرعة ديال التبديل ديالها صراحة هربانه بزاف. هادي boîte ماشي فحال، واخا septième ماشي فحال ال septième اللي كانت في الاول عند فولكس فاغن. هذيك DQ 200 كان فيها embrayage ماشي lubrifié بالزيت. هذا لا، هذا lubrifié بالزيت. تكون fiable اكثر، وكثر من هادشي غادي تستحمل الحرارة اكثر، ماشي فحال ال dry clutch اللي كيكون les embrayages ماشي lubrifiés بالزيت، la durée de vie ديالهم كتكون قليله. حاولت انني نجرب شي 0 100، ما صراحة ما لقيتش فين. الطريقة ديما مزياناش بزاف. ان شاء الله غادي نحاول نعاود شي review اخر، حيت دابا بدا كيطيح الظلام ومازال خصني نمشي بزاف ديال الطريق، قرب يودن المغرب. غادي نحاول نوقف في شي بلاصة غير هنايا باش نساليو الفيديو، وان شاء الله نعاودو نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. مازال غادي يكون فيديو اخر على هاد الطوموبيل هادي وعلى طوموبيلات اخرين. وقيلا بلا ما نوقف غنسالي الفيديو غير هنايا. قولوا لي الراي ديالكم في الطوموبيل، شي حاجة خاصها تصلح في les vidéos قولوها لي نصلحها، حيتاش مده بزاف ما صورت شي فيديو، ما حطيت شي فيديو. هذا الفيديو هذا غالبا غادي يتحط هذا النهار اللي صورناه ولا غدا.